هاي أصحابي، بكل تحدي فينا نسمع الأسئلة والجمل المكتوبين على الصفحة. Help Jamie match the words. فينا نوقف ال audio ونرجع نعيده. رح تتسلوا بالألعاب انتو عم تعملوا التحدي. نرجع منكبس على check تنشوف score. وفي عنا نوعين من الألعاب اللي هن drag and drop و click، اللي لازم اكبس على الجواب الصح. برجع بكبس على check تشوف score. أصحابي، ما تنسوا تقلبوا الجهاز بالعرض لتشوفوا الألعاب بطريقة أوضح. ومن بعد ما نخلص أول قسم من التحدي نكبس على ال link تننتقل على القسم اللي بعده. ولما نوصل على الفيديو نحضره بالكامل، نرجع منكبس على ال link لنكفي التحدي. أما إذا ما خلصنا الألعاب وكبسنا على check ما فينا نكمل التحدي. إذا صار معكن هيك كبسوا على هيدا ال link تترجعوا تحلوا الصفحة اللي قفيتوها. ما تنسوا تكبسوا على check بس تخلصوا كل لعبة. وبس نوصل على هيدي الصفحة منكون خلصنا التحدي. ولتكملوا غير تحديات كبسوا على هيدا ال link.